يا بابا ما ينفعش تخلي حد يراقبني. قصدك يحميك؟ يا بابا انا مش محتاج حمايه، انا اعرف احمي نفسي كويس. عشان كده اتخطفت. يا ابني انت ما شفتش امك كانت عامله ايه؟ انت ما بتسمعش كلام حد وماشي بدماغك. يبقى سيبك ولا احرسك بالعافيه؟ يا بابا انا مش عايز حاجه من حد، سيبوني في حالي، انا عايز ابقى لوحدي. انا كل يوم بكتشف ان قراري كان صح اني ابقى بعيد. وانا ما بقتش عاوزك تقرب. يا بابا ارجوك طيب ما تخلينا كلنا بره. الحاج في البيت. ايه في ايه؟ لا جاي والله. لا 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 المرة دي بقى جاي. طيب باي باي، نفس المكان ها. باي. فارس. ايه يا عمي؟ أنا هوصل مشوار وبعدين هروح. ربنا يوفقك يا عمي. ويوفقك أنت كمان. قولي امين، قولي امين. امين. بقول لك ايه، ما تحبيني بقى. الحمد لله لحقناها، عملنا لها غسيل معده ان شاء الله ساعتين وتاخدوها معاكم. بس واضح ان اعصابها تعبانه، يا ريت محدش يعاتبها في اي حاجه او يتكلم معاها في اي حاجه. نصيحتي ليكم تودوها لدكتور نفسي يتكلم معاها افضل. شكرا يا دكتور. عن اذنكم. مساء الخير. مساء الخير. كويس انك جيت المرة دي. يا ترى ايه اللي فكرك بيا؟ فكرني بيكي على رأي حبيبتك. فكروني ازاي؟ هو انا نسيتك؟ هما كلموك تاني عني؟ وافتكرت فرحت وياك قد ايه. ويا ترى فكروك كمان يا روحي بعدنا ليه؟ اهي دي بقى مش عايز افتكرها. وحشتيني يا مريم. انت بقى ما وحشتنيش. انا خلاص زهقت من اللعب ده، وصدقني المرة الجاية لو كلمتني مش هرد عليك يا سليم. انا مش عارفة كلمتك تاني ليه مع اني كنت ناوية ما ردش عليك. عشان بتحبيني. بحبك واخرته ايه؟ احنا ما بقيناش عيال صغيرين، كل ما بنقرب للجد بتهرب، وكل ما بتحس اني بضيع منك بترجع تاني. مش معقول يا مريم، هو ده وقته؟ على رأيك هو كان وقته قبل كده علشان يبقى وقته المرة دي؟ الصبر. اصبري شوية يا مريم. انت عارفة كويس انه مش معقول ان انا بعد العمر ده كله الاقي نفسي فجأة كده محبوس في قفص. انا مش سجانة يا سليم. وهو برضه في سجانة زيك كده؟ بذمتك في سجانة بالحلاوة والجمال ده؟ عارفة والله العظيم لو كان السجن بالحلاوة دي أنا أرتكب أبشع الجرائم وأخش السجن أقضي بقية عمري معاكي ما أشوفش حد غيرك. اهو ده اللي انا باخده منك، شوية البكش والكلمتين اللي بتضحك على عقلي بيهم. عارف يا سليم، أنا ساعات بحس إنك بترجع لي علشان بس أفكرك بالحتة النظيفة اللي باقية جواك. لا طبعا مش حقيقي، أنا عمر ما كان جوايا حتة نظيفة.